ملتحق بربعه والحمد لله. هاي من رب العالمين، نعمة من رب العالمين ملتحق بربعه. الحمد لله. الحمد لله. مشكورين ومجزيون بالخير كليتكم. الحمد لله الله يتقبل ان شاء الله. الله يتقبل ونرجعكم الدعاء كليتكم. الدعاء للطيب والميت. الحمد لله. كلمة والد الشهيد عبد الحميد الحسن الحميد العلي بعد دفن الشهيد والدعاء له يوم الجمعة 3/1/2014.